منك. الشيباني فين ماشي؟ اش شايفه؟ لا قلبي. هذا الشيباني غتولى على ماشي. الفلوس ما عنديش. ايما الحبيبة، بطني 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 بطني. ايما انا الموت اختي، فين الدكتوره؟ ايما انا الموت اختي، مالي الفلوس ما عنديش، قلبي لا يحرق ليش باش يكون عندي. دكتورة فاتي. يما. دكتورة باش فاتي. نولد يما. دكتورة فاتي، دكتورة فاتي. عيط اختي وتي دكتورة فاتي، كانت لا حل، لا لا الموت، الصبر لا يدبر. ويا ساندرا، ياك لاباس؟ فاتي كتشوف. اش عنده هاد شايبو؟ هنايا بالحريق. شايب اخو الراجل ديما، انا باش نسفك هافاي قلبي، انا باش نولد. هيما بطني هيما. واخا كتموت لسانك طويل. هيما. على هاد القباحه اللي فيك والله لا هزيتك. بالحق اليوم ماشي ننتقم منك. جري كافر يا قلبي. فاتين فاتين، شنو واقع؟ دكتور، واحد الشارف جا هنايا كيغوت حمق لي راس، انا دخلته للقاعه. هذا الراجل اش عنده؟ شنو اللي فيه؟ فيها الصعاب. لا الموت والله الا كنت نحكمها افاي، لا الموت. اجي نشوفو. هذا مالو؟ هذا اش عنده؟ هاد الشيباني ملي جا وعمل فوضى وعاد غوت مع السكرتاريه. غوت مع ال sécurité؟ السكرتاريه ما خلاش فيها. القباحه كاملة فيه. ضرب له مسكه، غنحيدوا له كل هذا، انا غنمشي ونجي. واخا دكتور، انا غادي نوريك هذاك الشيباني، ديك اللسان اللي عندك طويل انا غنسكتولك، هاد القباحه ديالك غتقاضى لك اليوم. بلاتي. ها انا غنسكت لك هاد الصداع اللي فيك، يلا تهنى وتهنينا حتى حنا. شنو الدوخه اختي؟ غتجيك حتى اللقوه دابا وغتشد داك الشنا. فين هو الطبيب اختي؟ فين هو الطبيب اختي؟ صبر بيبي، مشي يجيب غير الشاقور ويجي. شاقر مالكم عاد تقردوني، انا مالي، انا حولي. ايوا غتحنطوني ولا؟ شنو كتعمل؟ اطلق مني. شنو كتعمل؟ اطلق مني اختي، اطلق مني، اطلق مني جداد بابك. الشيباني فين ماشي؟ مني. اش شايفه؟ صافي قتلته الصباط ديالي. فين هو داك الشارف؟ هرب دكتور. باش قلت لك قبل تنجي. انا ما قابلتش حتى سبعة العيال سيتوين عندي في الدار، بقى سنين قابل غير هذا اللي قد البغال. ضيعتينا في الكلوه، الدعوة بك الله، فوقاش خرج؟ دابا عاد خرج. هبط بالله ودر فضيحة. هذاك ماشي عمي عبد السلام، والله العظيم الا هو. هيما الحبيبة. في عمره 50 عام وباقي كيتريني، كيجري في حل العود، ما كيعياشي. ياك لاباس عمي عبد السلام، كتريني في هاد الساعة؟ اودي شمال الرياضة حتى انتي. انا شي صرا فين الطبيب ديال الحومه، شربت الحريره كرت ديالي دات لا تحرقني، مشيت للطبيب بغاو يقلعوا لي الكلوه. بغاو يحيدوا لك كلوه؟ واش نعملتها يا عمي عبد السلام؟ اش ماش نقيتاتي وفكوني على الكل عند رجلي، ما شفتهم ماشي يقلعوا لي الكلوه ولا نضربها بواحد الجريه، القلب ديالي ماشي يسكت، كانوا ماشي يفسخوا لي pièces détachées، عارف بيحفظوها. هم فيهم اجل يجريو. راه هو دكتور، راه هو ديك الشيباني، راه هو ديك عدو والله الله. الا هو بالله. شبروا شبروا شريف، عندك 5000 درهم prime في هذيك الكلوه. كيفاش 5000 درهم؟ والله يعاون. اجي فينا أطلق شي عمي مني. عبد السلام. اطلق مني. شبر. اطلق مني هذا الراجل. والله لا طلقت منك. شبر، عندك يفلت لك. قضية فيها الكلوه. كاع الكلوه ها هي فهي، انا مش نعطيها لك، اطلق مني. فين تجيب الكلوه؟ ها اطلق مني. والله العظيم الا الكلوه. اجي عاد. يا دكتور كلوه، هاي هاي. اري ديك الكلوان هنايا. اجي عاد، والله حصلتي، باقي خصنا واحد القلب والطيحان. اطلقوا مني من قلب ومن طيحان. زيد معانا، زيد زيد. العبد. باش نعلمك تتبع عمي عبد السلام هافا قزروا مع الشيب اللبت وسير دابا اعطيهم الحسار ديالك رافاي باش يفسخوك pièces détachées، ها واحد السبع رافاي، الله يعاون.